انت الشرح ديال البوغاز ساهل، راه ماشي شي حاجة اللي صعيبة. البوغاز راه نوريك كيفاش. اللي ما عارفش البوغاز، مثلا البوغاز كيكون هنايا، هذا الشط ديال البحر هو هذا، هذا هو الشط ديال البحر، وهذا الشط ديال البحر الاخر. البوغاز كيكون في هاد البلايصه هنا الوسط، فهمتيني؟ البوغاز كيكون في ديك البلايصه، يعني كيكون جهة غاده وجهه جاية، يعني البحر جاي بحال داير فحال هكا، يعني كيجي وكيدور، يعني جهة غاده لهاد الجهة وجهه غاده للجهة الاخرى. انت باش تتفادى البوغاز، مثلا هنا كاين هنا هو في هاد البلايصه، يعني مثلا البوغاز هو هذا، هو اللي بالخطر، هذا هو البوغاز اسيدي. اش غادي نديرو ليه حنايا؟ حنا هما اللي بالزرق، حنا غاديين، حنا خرجنا من هاد البلايصه، مثلا خرجنا من هنا غاديين غاديين، وصلنا لهاد البلايصه، لهاد النقطة. مثلا البوغاز فين كيدي؟ كل مرة فين كيدي هو، مرة كيدي لهاد الجهة نوريك، مرة كيدي لهاد الجهة، ومرة كيدي لهاد الجهة، على حسب انت كي غتلقاه. انت فاش غادي توصل لهاد البلاصة هنايا، الا كان هو غادي لهاد الجهة سير معاه، ما تمشيش العكس ديالو. الا كان هو غادي لهاد الجهة حتى سير لديك الجهة اللي غادي فيها هو، سير فحال هكا. فاش تحس براسك خرجتي منه عاود رجع فين غادي، فهمتيني؟ ولا كان هو غادي مثلا للجهة الاخرى، غادي لهاد الجهة هوايا، سير معاه حتى انت لهاد الجهة، سير معاه، بقى غادي معاه غادي معاه غادي معاه، فاش تخرج منه عاود رجع، عمرك تمشي معاه العكس ديالو. البوغاز غادي لهاد الجهة هوايا، ما تمشيش حتى لهاد الجهة ديالو، ما تمشيش العكس ديالو، سير معاه نيشان حتى نتايا، هو غادي لديك الجهة انت سير معاه نيشان فحال هكا، سير معاه فحال هكا حتى تخرج، كي تخرج عاود رجع ثاني فين باغي تمشي. يعني عمرك البوغاز تمشي معاه نيشان، ما تمشيش ضده.